السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة ميتسمي كونطابيلتي. إن شاء الله اليوم نشرح لكم درس لا ريغولاريزاسيون دي ستوك، وإن شاء الله في حصص أخرى نديرو مجموعة من التمارين باش تضبطوا المنهج ديالو وسهل عليكم تخدموا التمارين، وإن شاء الله كلشي غيدوز مزيان. بسم الله. Pour la première partie, la régularisation des stocks. نشوفوا اش كيعني ستوك. Le stock est l'ensemble des biens et services qui interviennent dans le cycle d'exploitation de l'entreprise pour être soit vendus, marchandises ou produits, soit consommés, matières et fournitures. يعني ستوك بحال اللي قلتي واحد المكان او فاش كنحطوا البضاعات ديالنا، او لا ستوك هو مجموعة من البضاعات، من البضائع والخدمات، يعني مجموعة من البضائع والخدمات اللي كينتميو لواحد السيكل ديكسبلوطاسيون اللي هو السيكل ديكسبلوطاسيون هو النشاط الاستغلالي ديال الشركة. هاد البضائع والخدمات يا غادي نبيعوهم يعني كوم اون مارشانديز او لا كوم ان برودوي فيني، او لا سوا كونسومي يعني بحال واحد لا ماتيير اي فورنيتور، يعني بحال مثلا نقدروا نعاودوا ننتجوا بهم دوك البضائع والخدمات، نقدروا نعاودوا ننتجوا بهم دوطر برودوي واحد المنتوجات اخرين. بحال مثلا عندي انا واحد الشركه ديال مثلا عندنا واحد الشركه ديال الطاولات، كنصاوبوا الطاولات والطبالي. حنا كنجيبوا الخشب ماشي باش نبيعوه، كنجيبوه باش نعاودوا نكونسوميوه، باش يكون واحد لا ماتيير بروميير باش نعاودوا نصنعوا دوطر برودوي اللي هما الطاولات. مفهومه؟ calcul et signification de la variation du stock. دابا نشوفوا كيفاش كنديروا الحساب ديال لا فارياسيون دو ستوك وشنو كيعني. غناخذوا فارياسيون دو ستوك بوزيتيف بالنسبه لو ستوك دو مارشانديز و دو ماتيير بروميير. يعني الا كان ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال كتكون عندنا الاشاره بوزيتيف يعني موجبه، يعني كيكون عندنا واحد ستوكاج. يعني بحال كنقولوا ستوك بحال الا زاد، مثلا كانوا عندي مثلا 2 خشبات في البداية د العام، جيت نهاية العام لقيت 5 د الخشبات، يعني تزاد، يعني ستوك تزاد. بالنسبة لي برودوي اون اوغمونطاسيون دو برودوي، يعني اون اوغمونطاسيون دو برودوي بحال الا غادي نزيدو نربحو. ونعاود دابا ندوزو للفارياسيون دو ستوك. فارياسيون دو ستوك الا كانت نيجاتيف يعني ستوك فينال يا انفيريور او ستوك انيسيال، يعني دي ستوكاج. يعني مثلا كان عندي واحد ستوك بديت به ديال 5 د الخشبات، وجيت في النهايه د العام كنلقى 2 خشبات، يعني 2 ناقص 5 راه هي ناقص 3، يعني عندي واحد دي ستوكاج، يعني اون اوغمونطاسيون تشارج. وبالنسبه للستوك دو برودوي سي اون ديمينيسيون دو برودوي، نقصوا لنا الارباح. مفهومه؟ دابا غندوزو للكونطابيليزاسيون. برينسيپ دو كونطابيليزاسيون، كيفاش غادي نبينو ديك لا كونطابيليزاسيون في الجورنال. كما كتشوفوا هاد فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز و فارياسيون دو ستوك دو ماتيير فورنيتور حتى الفارياسيون دو سيرفيس اون كور، هادو كيداروا في 31/12 في كل سنه. يعني كان انولي ستوك وفي واحد في الشهر كنكونستاتي ستوك. دابا ندوزو لا كونستاتاسيون. يعني كان ديبيتي فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز، تيكون عندي واحد ستوك خصني انوليه، مثلا كندير فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز وكندير في الكريدي مارشانديز، يعني بحال الا قلتي حيدت عليا ستوك دو مارشانديز. وهكذا تنديرو حتى لي برودوي فيني و لي ماتيير بروميير وكلشي، يعني ميم برينسيپ. ندوزو دابا نشوفو غادي نشوفو لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. يعني فاش غادي يدخل عندنا واحد ستوك فينال نشوفو كيفاش غادي نكونستاتيوه. فاش كنديرو لانيلاسيون دو ستوك ما يمكنش اصلا بعد واحد الحاجه، ما يمكنش نكونستاتي ستوك وانا مازال ما انوليت ستوك انيسيال. يعني كندير انيلاسيون دو ستوك انيسيال ومن بعد كندير كونستاتاسيون دو ستوك فينال بلو مونطون ديال ستوك فينال، حيت لانيلاسيون تنديرها بستوك انيسيال. دابا هادي بستوك فينال، يعني كنعاود دوك اللي كنت درتهم في الكريدي. مثلا كنت درت في الكريدي مارشانديز وكنت داير فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز في الديبي، دابا غادي يتقلبوا، يعني غادي يطلع مارشانديز الفوق وغادي ندير المونطون ديال ستوك دو مارشانديز جديد. صافي، ستوك دو مارشانديز جديد. ان شاء الله لهذا الشيء راه باقي ان شاء الله نخدموا تمارين وغتفهموا مزيان. المهم غنشوفوا، وفي لي بيلي كنديروا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. يقدروا يكونوا عندنا بزاف ديال لي ستوك، يقدر يتعطى لنا ستوك دو مارشانديز، ستوك دو ماتيير بروميير، ستوك دو برودوي فيني.
خصنا نتريتيو، المهم نتريتيو دوك لي ستوك اللي عندنا حنا اللي مطلوبين منا. دابا من بعد ما غادي نكونستاتيو داك ستوك، يقدر يطلب لنا البروف لوتيليزاسيون دو لا فارياسيون دي ستوك، يعني كيفاش غادي نستعملوها. اول حاجه نقدروا نخرجوا واحد العلاقه ديال اشا غوفوندو دو مارشانديز، حيت من بعد فاش كنديروا هاد لا كونستاتاسيون كنبغيو نبينوا داكشي اللي درنا في الجورنال، خصنا نبينوه في لي زيتا د سانتيز ديالنا، بحال البيلون، بحال السي بي سي، وتا لا بالونس، تا لا بالونس، واني لا بالونس ما مطلوباش عندنا بزاف. صافي، يعني خصنا نعرف في البيلون والسي بي سي، هادو اللي مهمين. غنشوفوا اشا غوفوندو دو مارشانديز كتساوي ليا اشا نيت دو مارشانديز، يعني شحال باش شريت لي مارشانديز. اشا نيت دو مارشانديز فاش تنقراو ديك النيت، يعني تنحيدو منها ديك لي ريدكسيون كوميرسيال، يعني دوك لي 3 زير راهم محيدين. من بعد كنقص لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز، يعني الا لقيتها موجبه راه كنقصها، لقيتها سالبه راه ناقص وناقص راه تعطي زائد. صافي، ها انت افيك اشا نيت دو مارشانديز هي اشا دو مارشانديز موان ريدكسيون كوميرسيال اللي هما لي 3 زير اللي غادي تشد على لاشا دو من بعد اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور اللي كتساوي اشا نيت دو ماتيير فورنيتور موان فارياسيون دو ستوك دو ماتيير فورنيتور. ديك اشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور خصها تكون حتى هي نت، يعني فاش كنقولوا نت حتى هي غادي نشدو اشا دو ماتيير فورنيتور. الا كانوا عندنا دوك لي 3 زير، يعني دوك لي ريدكسيون كوميرسيال، الا شديناهم على ديك لاشا ديال لي ماتيير فورنيتور كنقصوهم. من بعد غادي ندوزو للبرودكسيون افيكتيف دو ليكزيرسيس، اولا اللي كتسمى برودكسيون دو ليكزيرسيس، كتساوي ليا فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي بلس فارياسيون دو ستوك فارياسيون دو ستوك دو برودوي. ردوا البال، قلنا المارشانديز اي لي ماتيير اي فورنيتور راه بحال مي ستوك راه ماشي بحالهم، لا في لا كونطابيليزاسيون ولا لا في لا كونطابيليزاسيون، ولا حتى في لا فورمول. يعني الا كنت تما كنقص لا فارياسيون دو ستوك، راه بالنسبه لي برودوي راه كنزيدهم. من بعد كنزيد ايموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور ايل ميم، اللي كنقصدوا بها مثلا واحد الشركه مثلا كتصاوب لي بي سي بورطابل مثلا، واحتاجينا واحد لو بيسي باش نخدموا به في الخدمه ديالنا. يعني راه ضروري خصني بيسي، ولكن ما غاديش نمشي لواحد الشركه اخرى مثلا نقول لها عطيني بيسي نشري عندك. انا خدو من عندي النيت بلا ما نصدع راسي نمشي عند شركه اخرى. انا اصلا سبيسياليزي، يعني انا اصلا كنصاوب لي بيسي، يعني ما نحتاجش نمشي عند شركه واحده اخرى باش نقول نشري بيسي. يعني انا خدو من عندي تما، يعني الا تعطاتنا واحد لي موبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز حتى هي كنزيدوها باش من بعد كنشوفوا، باش من بعد كنحسبوا ديك لا برودكسيون دو ليكزيرسيس. دابا غادي ندوزو ليكستري دو بيلون في 31/12، يعني فاش غادي صافي غادي نصابوا ديك لا كونستاتاسيون، نشوفوا كيفاش كنحطوا ستوك. كما كتشوفوا عندنا لاكتيف وتنحطوا المونطون، يعني لاكتيف يعني حيت لي ستوك كاينين اصلا في لاكتيف سيركولون، يعني ما غاش نمشيو للباسيف، يعني نقتصروا على لاكتيف. غناخدو اكتيف سيركولون، غنمشيو اكتيف سيركولون، غناخدو لي ستوك اللي عندنا مثلا مارشانديز، ماتيير فورنيتور او برودوي اون كور او لا برودوي فيني، وغادي ناخد ديريكتومون غادي نحط بلا ستوك فينال، غادي نحط لو مونطون دو ستوك فينال. يعني راه ستوك انيسيال ما بقاش عندنا، راه ماش نحط الفارياسيون، ولا غادي نحط المونطون ديال ستوك فينال كيما تعطاني غادي نحطو. صافي، يعني هذا اكستري دو بيلون في اخر السنه فاش كندير لي طرافو دانفونتير. صافي، من بعد غادي ندوزو للسي بي سي، اكستري دو سي بي سي اليمون او مونطون، حتى هو غادي ناخدو برودوي ديكسبلواتاسيون، شارج ديكسبلواتاسيون. صافي، غناخدو غير ليكسبلواتاسيون لحقاش شنو قلنا في التعريف، راه لو ستوك انترفيان في السيكل ديكسبلواتاسيون، يعني ماشي فينونسيير ولا نو كور. يعني غادي ناخدو برودوي ديكسبلواتاسيون و شارج ديكسبلواتاسيون فقط. برودوي ديكسبلواتاسيون شنو فيها؟ لي برودوي vente de biens et services. ياك vente de biens et services, variation de stock de produits. شنو قلنا على variation de stock de produits؟ كتزاد، يعني غادي نحط المونطون ديال vente de biens et services ونحط المونطون ديال variation كانت بليس كنحطها بليس، كانت موان كنحطها موان، ما سوقيش. غندوزو لشارج ديكسبلواتاسيون، كما كتعرفوا لي برودوي راه كلاس 7، دابا ندوزو لي شارج لي كلاس 6. اشا غوفوندي دو مارشانديز غنكون حاسبها العلاقات اللي الفوق غادي نحطها، اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور
حتى هي غادي نحطها بالمونطون ديالها، انا ساليت ليكستري دو سي بي سي لا تحط ليا. ان شاء الله هذا الشيء باقي نوضحوه في مجموعه من التمارين. ما عليكم غير تنتظرونا ان شاء الله، ونحطوا لكم مجموعه من التمارين وتفهموا ان شاء الله. وشكرا لكم على المتابعه، كنشكركم بزاف، شكرا.